سما نحو السماء مترنما، لا لا تنقضي. لاباس عليكم؟ بخير؟ اش اخباركم؟ اموركم كلها بخير؟ مبروك هذا الشهر، الله يدخلوا عليكم بالصحة والسلامة وطولة العمر يا ربي. اليوم غدوزوا معايا النهار في الكوزينة مع الشهيوات، وهانتوما معايا ما تزابيوش. ونبداو على بركة الله بالعجين ديال المحينشات ديالنا. عندنا 3 الكيسان ديال الدقيق، عندي نصف كاس ديال الفينو، وعندي معلقه صغيرة ديال الملح غير ممتلئة، وعندي معلقه صغيرة ديال الخل، وعندي معلقه كبيرة ديال الزيت العادية. هاد العجين غنجمعها بالماء العادي من الصنبور، من الروبيني ديالنا عادي، ما دافي ما والو. كنزيد الخليط ديالي بشوية بشوية د الماء حتى كيبان ليا انسجم. ومع الدلك ضروري انا غنستعن بالبوطاجي، ندلك مزيان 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 حتى كتجمع ليا العجينة، ونديرها في بلاستيكه ديال البلاستيكه ولا في السلوفان، ونخليها ترتاح واحد نص ساعة ولا ربع ساعة، شحال ما عندكم الوقت تخليوها ترتاح راه مزيان. هنا الحشوه البنات درت البصله، المهم كتشوفوا نتوما شحال باغيين العمارة اللي بغيتو. هنا درت تقريبا 2 بصلات، ودرت الفلفله الخضراء والحمراء، عينكم ميزانكم شحال، شوفوا نتوما شحال. درت تقريبا شي 3 الفلفلات صغار حمرين وواحدة خضراء. ايوا بالمساعده ديال هاد الخيتي تبرد القلب، الا كتنضيك. هنا البنات من بعد ما تقطعوا ليا شرائح صغارين بزاف بزاف، حاولوا تصغروهم بزاف. داكشي علاش كندير انا داك لاله فيتو كتعاونني دغيا، كتقطعهم ليا صغيورين بلا عذاب بلا والو. كندير شوية الملحة وشوية الزيت ونخليها تشحر على خاطرها. عاد فاش تتسحر وتهبط عاد غنزيد لها الكفتة ونزيد لها التوابل، وهانتوما معايا. هنا من بعد ما تشحرت ليا البصله والفلفله مع بعضياتهم، زدت ليهم واحد شوية د الكفتة تقريبا ربعه. وهنا غادي نزيد التوابل، عندي واحد شوية د البزار، غنزيد واحد شوية ديال الخرقوم، خرقوم عرق. هنا هذه لقيتها خاوية، عاد جبت البوطه الاخرى القرعة، ها هي هذه فيها مزيان. نزيد واحد شوية رجاء، زيدي شوي شوي صافي بركة. وغادا ناخذ شوية الثومه، اللي عندها الثومه بودر دير هادي، اللي عندها الاخرى القرعة ديرها، واللي ما عندهاش هادو دير واحد 2 ثومات محكوكين وتضيفهم للخليط. هنا مشيت نستعن بالموس باش نقطع حيت ما بغاش تحل ليا. ايوا انا غنجي ندردرها لكم دابا، تسناوني تسناو، انا جيت. يلا دردري دردري يا رجاء دردري. ايوا يا البنات اشنو باقي لينا هنايا؟ ايوا باقي لينا شوية ديال التحميره، شوية ديال التحميره بركة صافي. ايوا يا البنات وغادي نخليها تقلى مزيان مزيان مزيان. خاصنا داك الكفتة تهبط مزيان وتبقى ما تبقاش دوك الطروفه كبارين باينين، تجي حتى هي فحال البصله وفحال هذاك، ما تبقاش طروفه كبار، حتى هي تفرتك. نهبطوها مزيان بداك المهم هانتوما كتشوفوني كيفاش كندير، نهبطها مزيان مزيان حتى كينسجم ليا الخليط كامل. هنا غادا نزيد معلقه صغيرة ديال الهريسه باش تقاد ليا le goût، كتبنن ضروري كديروا الهريسه. وغنزيد واحد 3 الفرماجات حتى 4، غندير 4 الفرماجات La Vache qui rit 30، اللي بغيت ديروا مربعين ماشي مشكل. كتبننها البنات، هذا هو السر ديالها، كتجي واعرة الحشوه، ضروري تجربوها. كنخليو الحشوه تبرد لينا، صافي طابت نخليوها تبرد. غنجيو للعجين ديالنا نشكلوها كويرات، من بعد ما خمرات غادي نشكلوها واحد 4 القطع تقريبا صافي، وندير لهم الزيت ونحطهم باش يخمروا. انا هنا ما خليتهمش يخمروا، يعني كنت زربانه بهم دغيا، غنقجهم وغنبدا نقرص فيهم في البلاصة، ما نتسناش يخمروا. mais نتوما خليهم يخمروا تقريبا واحد 10 دقائق اخرى باش تطلق لك مع يديك. انا واخا هنا شوية تبدا تقطع ليا، mais معليش واخا تقطع حيت غادا تجي مربعه، يعني ماشي مشكل، داكشي ما غاديش يبان، ماشي مشكل. ها ولدي جاي يزوركم. كنشكلو على شكل مربع على المسا. هنا غنعاودو نقرصو وحده اخرى وغادي نديرو وحده وسط وحده كيف ما كتشوفوا معايا، ماشي مشكل حيت انا ما خليتهاش تخمر كيف قلت لكم، نتوما خليوها تخمر باش ما تقطعش لكم. وغادي ديروا الزبدة وتجمعوها، ضروري تدهنوا العجين كلها بالزبده باش تبقاو تجمعوها وتشكلوها مربع على شكل بحال غديري المسمنه صافي. وديري العجينة الاخرى حتى هي تشكليها على مربع، تحاولي تشكليها مربعه اولا مستطيله. ضروري البنات الزبدة هي اللي غادي تورق لينا العجين باش كيجي مورق فحال الورقة، كيجي زوين. ضروري من الزبدة ما تنساوهاش. كيف ما كتشوفوا كنحاول نديرها على شكل مربع، نورقيها مزيان مزيان، حاولي تورقيها حتى تبدا تبان لك ديك السطحية ديال الارض كتبان صافي على هذا الشكل. بعد ما قطعت العجين ديالي على هذا الشكل وعمرت الحشوات ديالي كيف ما كتشوفوا، ما تعمروش بزاف بزاف باش ما تبقاش العجينة خارجه، ولا كان شي عجينه شايطه في الجناب غير حيدوها باش ما تبقاش لكم معجنه. كنجمعوها على هذا الشكل هذا، كنحربلوها الجهة الاخرى باش تبقى هذاك الجميع فين جمعنا العجينة كيبقى لداخل ما يبانش العيب برا صافي. وها حنا جمعنا الحريش المحينشه ديالنا، الحنيشه ديالنا. ايوا نمشي مع نفس الشيء اللي درت مع الاولى، غادا ندير نفس الشيء مع الثانية وانا غادا، وانتم كتشوفوا الطريقة بعويناتكم. كنحاولوا نجمعوها ونهبطوا هذاك فين جمعنا العجينة باش تبقى لداخل. وها هي الحنيشات ديالنا، المحينشات، نقول لهم الحنيشات، انا دايرين بحال شي حنشه. وها نتوما معايا. هنا البنات غادي ندهنوهم بعد ما كملت كلشي. غادي درت بيضة كاملة ما حيدت منها والو، ودرت واحد قطيره ديال الخل وقطيره ديال la sauce soja. غندهنو البيض ندهنو الجناب وكلشي. التتبيله كتجي هنا غزاله. هنايا البنات شوفوا الدجاج كتختاروا القدر اللي بغيتو نتوما على حساب الناس شحال عندكم، على حساب شحال نتوما الكمية في الدار عندكم. هنا عندكم. راني صايمه الدريات، ما ديوش عليا. المهم عندنا هنا نص معلقه ديال البزار صغيره، معلقه صغيرة ديال التحميره، معلقه صغيرة سكينجبير، معلقه صغيرة ديال الخرقوم، موطارد معلقه صغيره، معلقه صغيرة قل منها شوية ديال الهريسه على حسب الذوق نتوما، واللي كتبغي الهريسه ديرها، اللي ما كتبغيش ماشي مشكل تستغني عليها. عندي هنا قبيصه ديال الملح حيت كاين الحامض و سميتو la sauce وداكشي، ما نقويوش حنا الملح، غير شوية، غير قبيصه. عندنا هنا الربيع بالانواع بجوج، القزبر والمعدنوس. عندنا جوج فصوص ديال الثومه، نص حامضه، عصير نص حامضه. هنا عندي واحد جوج بصلات حكيتهم باش يطلق ليا غير الماء، ما بغيت لا بصله لتحت لا ما تبانش، فهمتي، تبقى غير ديك الدغميره. هنا عندي la sauce ديال الصوجا، وعندي هنا معلقه صغيرة حتى لجوج معالق صغار حيت عندي الخفيفة. الا كانت عندكم ديك الثقيلة ديروا معلقه صغيرة تكفي. عندي معلقه صغيرة ديال الخل كيهشش لينا الدجاج، كيجي هشيش وزوين، ومعلقة جوج معالق كبار ديال زيت الزيتون. وهانتوما معايا نبداو على بركة الله البنات. هنا غنديروا كلشي، نبداو ببصيله. خليوه مرقد بحال هكا واحد. انا دابا راني يلاه باديه، يعني حتى كنوجد دابا الفطور ونخليه واحد السويعه بحال هكاك عاد ندخلو الفران. وضروري البنات تغطي papier cuisson، دخليه الفران، ديري على درجه الحرارة تكون مهيله، طيبين على خاطرو. البنات عندي واحد تقريبا ربعه ديال الروز على حسب نتوما شحال في الدار، على حسب الناس اللي عندكم. عندي المهم هاد الكيتشوب للتزيين، عندي هنا الفرماج، عندي la maïs، عندي زيتون مقطع خضر، فلفله مقطعه حمراء مقطعه صغيرة، و cornichon واحد جوج cornichon ات تا هما مقطعين رقاق، وعندي لانشون تا هو مقطع، عندي مايونيز، وعندي الطون. هاد ال salade زوينة مفضلة عندي، كتعجبني وكتجي رائعة البنات، جربوها. نبداو على بركة الله. كنديروا شوية البزار، شوية د الملح، قبيصه، نبداو البنات بهذا العصير الليمون، عيشو زوين وفيه غني بالفيتامينات، les épinards راه معروفين، فيه بنانه، لو عندك جوج بنانات ديروا جوج بنانات ماشي مشكل، حتى هو كيعطي بنه زوينة. وحامضه كنحيدو منها العصوفه ديالتها باش ما تمررش لينا العصير ديالنا. هنا عندي العصاره مولينيكس، غندير فيها شوية الماء بارد والسنيده على حسب الذوق. هنا ديك الربطه ديال les épinards قبيطه وحده، ما كديرهاش كاملة، كدير منها غير نصها باش ما تجيش مشحلفه بزاف. وصافي. وهاد البنانه كيجي زوين البنات، جربوه وردوا عليا، قولوا لي في les commentaires كيف جاكم. انا غنعصرو وانا معكم. كتشوفوا البنات انا ساليت الاطباق ديالي، ماشي شي حاجة، Mais داكشي بسيط على قد الحال. كنتمنى يعجبكم. وهانتوما البنات، هنايا وريتكم الخيزو فاش حكيتو، درت معاه الليمون والسنيده. هنا ال flan نوريكم اين flan كنستعمل. هذا واعر البنات، زوين زوين، كتحطوه بالتحمير الوجه ما كيجيش جاري، فهمتي؟ هانتوما كيبقى flan flan ماشي داك الجاري. المهم هانتوما، وهاد الشباكيه وسلو راه ما تتكالوش بزاف، ما كنحطوهم كنرجعوهم، يعني راه ما كيتكالوش. وانتم البنات، هذا فطور اللي كنحس براسي غناكل، ماشي غندير داكشي مثلا حريره وصوبه ولادي ونحطهم غير على اساس راني معمره الطابله وصافي. ندير داكشي اللي كيتكال، اللي ما كيتكالش ما نديروش. علاش؟ هذا حشومه، التبذير كيتسمى هذا. المهم انا تندير داكشي اللي كنقدر ناكلو واللي متشهياه ونقدر ناكلو، صافي. هادشي اللي كاين البنات. والعويصير بطبيعة الحال واعر واعر، كنتمنىكم تجربوه، غني بالفيتامينات وال salade. وهانتوما الحنيشات ديالي كيف جاو زوينين، وهذا الشيء بنين بنين، ما نشهيكمش البنات. المهم كنتمنىكم تجربوا هاد الاطباق اللي شاركت معاكم، وما تبخلوش ليا باللايكات. يلا نوصل اكبر عدد في اللايكات، وبارطاجيو الفيديو مع les amis ديالكم. اللي عجبكم مازال ندير معكم des vidéos فحال هكا، قولوها ليا في les commentaires. وبسلام عليكم، فيديو اخر ان شاء الله. بسلامه.